je me présente. D'abord, je suis Marie-Claude Fédot et je suis la présidente de la Fédération française de parachutisme. Alors, cette fédération a été interpellée par, on va dire, la Fédération tunisienne des sports aériens et activités associées, il y a quelques mois. Et ce parachutisme dont on m'a parlé, que l'on voulait installer sur la Tunisie, j'ai dit évidemment oui, nous serons présents à vos côtés pour installer ce sport auprès des Tunisiens. C'est un magnifique sport que l'on peut faire à partir de 12 ans, de 15 ans, jusqu'à peut-être 80 ans, disons-le. Nous allons aider cette fédération à créer des moniteurs, à former ces gens, à former peut-être également des pilotes et peut-être un jour détacher des futurs sportifs tunisiens qui auront la capacité d'entrer dans une équipe tunisienne avec l'accompagnement du directeur technique national, Monsieur Poulet, qui vient d'en parler à la conférence de presse. Donc nous sommes là. Et nous y serons encore nous venons de signer un protocole pour 4 années à côté de cette fédération et des passionnés et des bénévoles qui travaillent pour cette fédération. Donc c'est pour nous un très grand honneur d'être parmi vous et peut-être demain d'ouvrir une première compétition à côté du président de cette fédération avec vos athlètes. بالجامعة التونسية للرياضات الجوية والأنشطة التابعة. هي جامعة عندها عام وشهرين من اللي تأسست. عاملين شراكة مع واتفاقية شراكة وتعاون مع الجامعة الفرنسية للمظلات. الجامعة هذه معناها تأسست عام 49 عندها 53,100 منخرط. الشراكة هذه عام 2017 إن شاء الله باش يجيبوا لنا المدارس نتاعهم اللي هما في الفصل الشتائي يسكروا الطقس نتاعهم ما يسمح لهمش باش يطيروا لمدة 3 أشهر. دونك اتفقنا البارح في الوركشوب باش يجيبوا المدارس نتاعهم ونستليوهم هنا في تونس لمدة 3 أشهر تكوين التلامذة نتاعهم الفرنسيين اللي معناها باش ما يقصوش النشاط نتاعهم، واحنا او ميم طون باش ندمجوا التلامذة نتاعنا لي باراشوتيست لي جون تونيزيان باش يتحصلوا على لي بروفي ويقعدوا يتواصلوا في النشاط هذا. الجامعة التونسية للرياضات الجوية والأنشطة التابعة توا من ماي إلى يومنا هذا عاملين 7 اتفاقية مع أكبر جامعة في العالم تاع الرياضات الجوية للطائرات جد خفيفة، وعاملين بارتنريا مع ادفنتشر، هي شركة فيها 30 مدرسة نتاع باراموتور وهي تصنع الباراموتور. والمدرب نتاع الجامعة في الباراموتور طارق البصلي هو ممبر في ادفنتشر، وفي معناها يخدم غاديكا بروفيسيونيل يطير في التلامذة الفرنسيين، وباش يجي يعاوننا هنا في تونس معناها هو التلميذ هو اللي باش يطير التلامذة نتاعنا في الباراموتور. بالنسبة للجامعة عندنا منخرطين بالجامعة الدولية، منخرطين بالاتحاد العربي للرياضات الجوية والأنشطة والاتحاد العربي للرياضات الجوية. إن شاء الله 28 ديسمبر ماشيين لأول دورة عربية باش تقوم في العربية السعودية بالرياض، وباش نشاركوا بالنخبة نتاعنا اللي هما متكونين من 10 أشخاص أنا نرأسهم. النخبة هذه باش تشارك بالطائرات النموذجية وباش تشارك بالباراموتور. باش نعملوا 3 ديسيبلين، دونك احنا باش نشاركوا ب3 ديسيبلين. ال3 ديسيبلين هذوما ان شاء الله نهزوا حاجه معناها نعملوا ريزولتا به. ومنخرطين زاده في الاتحاد الافريقي معناها، وان شاء الله بالبارتنير هذه ان شاء الله العام الجاي معناها اون فا كري ان ايفينمون تظاهره كبيره برشا نتاع باراشوتيزم باش يدخلوا فيها لي سبيسياليتي نتاع الباراشوتيزم الكل، منها الاوتوماتيزم، منها سكاي دايف، منها التوندير
قدام، منها حتى الانستركسيون بالنسبه للتلامذه اللي عندهم كاليفيكاسيون تاعها باش يعاودوا الكاليفيكاسيون تاعهم، واللي عمره ما نقز تو فرصه باش ينقز من الطياره، وان شاء الله ربي معنا ويوفقنا.